Salut chers étudiants, on va entamer un autre exercice concernant le cours des atomes d'ions. Bon, on va lire. Première question, le numéro atomique du cuivre Cu et Z est égal à 29. La première question, déterminer le nombre d'électrons de l'atome du cuivre. عطونا le numéro atomique يعني العدد الذري وطلبوا منا le nombre d'électrons عدد الإلكترونات ديال هاد الذرة ديال النحاس. سوف ننتقل إلى ورقة الإنجاز. إذن هم عطونا هنا زاد اتجاه 29 le numéro atomique أو العدد الذري، والسؤال هو le nombre d'électrons de l'atome du cuivre. On a le numéro atomique Z est égal à 29, donc le nombre d'électrons sera aussi vingt-neuf. Ça pour la première question. Pour la deuxième question, calculer la charge des électrons de l'atome du cuivre en E et en coulomb. إذا نبغاو الشحنة الكهربائية ديال الإلكترونات بالشحنة الابتدائية E وبالكولوم. ننتقل إلى ورقة الإنجاز. إذا لا شارج إلكتريك دي زيلكترون أون أو يعني بالشحنة الابتدائية اش غنديرو؟ كنمشيو دائما كنمشيو زاد وغنديرو بما أنهم بغاو لا شارج إلكتريك دي زيلكترون كنديرو موان زاد أو موان زاد وزاد عندنا هي 29. إذا زاد هي موان 29 أو. إذا هنا بغاوها بأو نحطوها هاكا ونخلوها. بالنسبة لبغاوها أون كولون، أون كولون واش غنديرو؟ غنحاولو نديرو ناقص 29 موان 29 فوا أو، وهاد أو راه هي 1,6 فوا 10 على بويسونس موان 19. ونديرو هنا واحد سي، هادي هي الكولون ونحسبو. عندنا 29 يعني 29 نضربوها فاش 1,6 غتعطينا هنا دائما لأنه الشحنة ديال لي زيلكترون كتكون نيجاتيف يعني موان، غتخرج لنا 46,4 فوا 10 على بويسونس موان 19 كولون. إذا هادي لا شارج إليمونتير كتسمى أون أو يعني الشارج إليمونتير وهذه كتسمى بالكولون. إذا هادوما السؤال الثاني. نشوفو السؤال الثالث. إذا السؤال الثالث، بالنسبة للسؤال الثالث calculer la charge du noyau de l'atome du cuivre en E puis en coulomb. دابا بغاو الشحنة ديالاش ديال النواة. إذا بالنسبة للشحنة ديال النواة لا شارج إلكتريك دي نوايو كتكون بحالها بحال ديال الإلكترونات ولكن مختلفة في الإشارة. لو سين هنا بالنسبة للإلكترون كتكون نيجاتيف وبالنسبة للنوايو كتكون بوزيتيف. إذا غنديرو بليس زاد أو سيتادير بليس 29 أو و إيسي أون كولون بلا ما نعاودو الكالكيل سا سوغا بليس 46,4 فوا 10 على بويسونس 19 كولون. Voilà. On va aller deuxièmement. Pour la deuxième question, la charge électrique du noyau de l'atome du soufre est Qn. C'est un symbole de la quantité de la charge électrique
بالنسبة Q noyau 25,6 fois 10 à la puissance moins 19 coulomb. Pour la première question, déterminer le numéro atomique de l'atome du soufre. يعني نبغاو العدد الذري ديال ذرة الكبريت. نشوفوها. إذا هنا عطاونا لا شارج إلكتريك ديال l'atome du soufre. L'atome du soufre كان الرمز ديالها هو اس، عقلوا ليه. و لا شارج إلكتريك هي إما كنديرو بليس ولا بلاش، ولكن بالنسبة للإلكترونات كنديرو موان، ضروري موان. إذا هنا شنو السؤال؟ عطانا لو نيميرو أتوميك يعني العدد الذري، بغاو العدد الذري. إذا الطريقة كيفاش غنديرو؟ ديما كنشدو هاديك الشحنة ديال النواة ولا ديال الإلكترونات، عطاونا ديال الإلكترونات غتكون موان إيسي، كنشدو هاديك 25 عطاونا 25,6 فوا 10 على بويسونس موان 19 ونقسموها على لا شارج إليمونتيغ يعني لا شارج دان سول إلكترون اللي هي 1,6 فوا 10 على بويسونس موان 19 ونحسبو. هنا كاين واحد الاختزال كنختازلو باش تبقى لينا 25,6 على 1,6 غتعطينا هنا 16. إذا العدد الذري أو النيميرو أتوميك سي 16. يعني هذا هو الجواب. نشوفو لا دوزيام كيسيون. La deuxième question, vous voyez, déterminer la charge électrique des électrons. La charge électrique des électrons de l'atome du soufre en charge élémentaire, en E. Bon, on va aller. Bon, la charge électrique des électrons de l'atome du soufre, on a déjà trouvé le numéro atomique Z, l'adad الذري هو 16. Donc, ce sera simple de dire la charge électrique des électrons de l'atome du soufre, c'est moins ZE égale moins 16E. هما بغاوها بالشحنة الابتدائية. لا شارج إليمونتيغ قال لك عطاوها ليك قالك تلقاها لينا بالكولوم، إما تشد هادي تشد موان 16 وتضربها في 1.6 في 10 أس ناقص 19 كولوم، ولا تجي ديريكتومون هذا راه عندنا هنا غدير لها موان 25,6 و 10 موان 19 كولوم. ديجا عطونا لا شارج إلكتريك دي نويو هي بليس 25,6. إذا لا شارج إلكتريك des électrons de l'atome c'est moins 25,6. Bon, à une autre séance, vous pouvez laisser vos commentaires. À bientôt.